الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا لك الحمد بما رزقتنا لك الحمد بما هديتنا لك الحمد بما علمتنا لك الحمد بالإيمان لك الحمد بالإسلام لك الحمد بالقرآن لك الحمد أن بلغتنا رمضان لك الحمد أن بلغتنا رمضان لك الحمد بالأهل والمال والمعافاة كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا
كثيرا. اللهم بنورك اهتدينا، بنورك اهتدينا، وبفضلك استغنينا، وبنعمتك أصبحنا وأمسينا. هذه ذنوبنا بين يديك، هذه ذنوبنا بين يديك، وأمورنا لا تخفى عليك. نستغفرك يا ربنا ونتوب إليك، نستغفرك يا ربنا ونتوب إليك. يا من لاذ بحرمه الخائفون ورغب فيما عنده الطالبون، نستغفرك من ذنوب ذهبت لذاتها وبقيت تبعاتها. نستغفرك اللهم من ذنوب ذهبت لذاتها وبقيت تبعاتها. اللهم يا رب كل شيء بقدرتك على كل شيء، اغفر لنا كل شيء، اغفر لنا كل شيء، اغفر لنا كل شيء، ولا تسألنا عن شيء. اللهم إنا خائفون مستجيرون فأجرنا من عذابك، وسائلون فقيرون فارزقنا من أوسع أبوابك. لسنا بريئون من ذنوبنا فنعتذر، لسنا بريئون من ذنوبنا فنعتذر، ولا نحن ذو قوة فننتصر، ولكننا مذنبون مستغفرون، ولكننا مذنبون مستغفرون. اللهم إنا ضعفاء فقو في رضاك ضعفنا، وخذ إلى الخير بناصيتنا، واجعل الإسلام منتهى رضانا. اللهم اجعلنا نخشاك حتى كأننا نراك، وأسعدنا بتقواك، ولا تشقنا بمعصياتك. إلهنا استودعناك رمضان، إلهنا استودعناك رمضان فلا تجعله آخر عهدنا به، استودعناك رمضان فلا تجعله آخر عهدنا به. اللهم أعده علينا بالخير أعواما عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في صحة وعافية وحياة سعيدة. اللهم لا تختم رمضان إلا وقد رفعت أسماءنا في صحائف العتقاء. اللهم لا تختم رمضان إلا وقد رفعت أسماءنا في صحائف العتقاء، إلا وقد رفعت أسماءنا في صحائف العتقاء. اللهم إنا نستودعك أدعية فاضت بها قلوبنا فاستجبها لنا يا رحمن، فاستجبها لنا يا رحمن. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا واغفر لنا ذنوبنا. اللهم أعده علينا سنين عديدة وأعواما مديدة ونحن بأفضل صحة وأحسن حال.
ربنا تقبل فيه توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا واسلل سخيمة صدورنا. إلهنا قد نكون في آخر ليلة من رمضان، فاللهم لا تخرجنا منه إلا وقد غفرت لنا ذنوبنا، لا تخرجنا منه إلا وقد غفرت لنا ذنوبنا، لا تخرجنا منه إلا وقد أعتقت رقابنا، لا تخرجنا منه إلا وقد أعطيتنا مراد قلوبنا وأجبت دعواتنا، لا تخرجنا من رمضان إلا وقد جعلتنا من المقبولين. اللهم لا تخرجنا من رمضان إلا وقد جعلتنا من المقبولين. اللهم اجعلنا من المقبولين، اجعلنا من المقبولين، اجعلنا من المرحومين، ولا تجعلنا من الأشقياء والمحرومين. اللهم أعد رمضان علينا أعواما عديدة، أعده علينا العام القادم مع اللطف والعافية والتقوى والصلاح. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخاطك. اللهم اجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله، اجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله. اللهم اغفر لنا ما أسرفنا وما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا أحياء كانوا أو أمواتا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم رد أمة حبيبك إلى دينها ردا جميلا، رد أمة حبيبك إلى دينها ردا جميلا. اللهم اهد شباب وبنات الأمة، اللهم اهد شباب وبنات الأمة. اللهم واجعلهم قرة أعين لوالديهم وللمسلمين. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين وولي عهدي بتوفيقك، وهيئ لهم البطانة الصالحة الناصحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.